السلام عليكم الاخوان، الاخوات، المتتبعين الكرام، مرحبا بكم معنا في واحد الفيديو جديد على قناتكم Immobilier اوجده الصحراوي. معكم اخوكم ابراهيم الصحراوي. جبنا لكم اليوم واحد المنزل، واحد الفيلا، صراحة فيلا صغيره، يعني صراحة بالنسبة للموقع، موقع كذلك جاية في وسط الفيلات، وكذلك بالنسبة للفيلا ديالنا فيها 216 متر، فيها l'installation ديال الكاميرات، الطاقة الشمسيه، garage électrique، la piscine، les climatiseurs، كلشي. الجرده دايرة بالدار من ثلاثة ديال الواجهات ديالها. كذلك عندها الجرده هذه على برا، وكاين عاوتاني ثلاثة اخرين، ثلاثة ديال الجردات. الجرده يعني دايرة بالدار ديالنا. كاين كذلك les installations ال climatiseurs راكبين، كذلك الكوزينه، كذلك كوزينه من اروع ما يكون. من بعد ما وريناكم ال façade اللي وصلناها، ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نذكروها. من بعد ما وريناكم الجرده ديال برا، هنا عندنا هذا الكراج هذا كي يتفتح وكيتبلع بالضوء، يعني électrique. ديك البوله اللي كاينه تما غير une fois كتفتح الكراج كتبدا تسيني هكاك، وعاوتاني كيتبلع الكراج صافي. بالنسبة للكاميرات، الكاميرات راكبين، كلشي راكب. بالنسبة للكوزينه، الكوزينة حتى هي صراحة فيها السرجم. بالنسبة هذه فيها ثلاثة ديال السكنات كما راكم تشوفوا. عندنا هذا الباب هذا كيدينا direct لهاد الجرده هذه اللي كاينه على برا. هذه هي الجرده ديالنا، ندخلوا هنايا ندخلوا. بالنسبة لل façade كذلك كاين الباستا، كاين الحجره، la piscine كذلك حتى هو زعما صراحة حتى هو داير له واحد سميتو واحد خادمو بواحد الطريقة زوينة صراحة الدري. بالنسبة للدري اللي بنى الدار هذه فحتى هو كنعرفو وكنعرف الوالد ديالو وكنعرف خوتو، صراحة حتى هما كيبنيو داك الشيء على الصح، يعني كيبنيو داك الشيء بحال كيبغيو يسكنوا راسهم صراحه، ماشي زعما يدير لك غير شي حاجة هكا ويقول لك صافي غادي انا ما غاديش نسكن ويدبر راسو. هنا عندنا la piscine ديالنا الاخوان والاخوات، وهنا عندنا كذلك الجرده كما راكم تشوفوا. هذا هو la piscine، ها انتم داير هنا هذا الخشب هذا كما راكم تشوفوه فوق la piscine، ها انتم على حسب الشميشه، على حسب سميتو. هنا عندنا كذلك هاد الجرده هذه كما راكم تشوفوا الاخوان والاخوات. بالنسبة la finition انا غادي نوريها لكم. بالنسبة اللي ما شفتوش نتوما، سواء الخدمة ديال ال gros œuvre، ديال الحديد، ديال البيطون، شوفوا ثاني الديكور من هنايا كيفاش غادي بهاد البولات هادو والجرده هنايا. بالنسبة ل gros œuvre داكشي راه بحال بانينها نتوما بيديكم، سواء بعتها انا، سواء باعها شي واحد في الدراري، سواء باعها شي هو راسو، فاللي داها بصحته وراحته بحال هو اللي بانيها بيدو. بالنسبة للقوادس، بالنسبة للخدمه، داكشي بيناتنا الله سبحانه وتعالى. عندنا الدريجات هادو كما راكم تشوفوا، هما الدريجات ديالنا. وعندنا هذا الباب هذا الديكور ديالو هو هذا باب بحال الفيلا، باب فيلا صراحة اللوح بالهيتر. بالنسبة la cave، عندنا la cave وجوج سكون، عندنا la cave وال rez-de-chaussée premier. بالنسبة la cave فيه بيت، صالون و douche و séjour. بالنسبة لل rez-de-chaussée فيها الصالون كما راكم تشوفوا ب les climatiseurs ديالو بكلشي، les rideaux كما العادة كيطلعوا بالضوء. بالنسبة les couleurs اللي اعتمد السيد، اعتمد على الابيض، يعني اعتمد يعني على اللون الابيض، عقاش اللون الابيض اي فراش كديروا معاه كيجمع سبحان الله العظيم. ها انتم الاخوان هنا عندنا الصالون ديالنا، الصالون ثاني فيه جوج ديال السراجم، ها انتم. وهنا عندنا ال cheminée هنايا، كيتشعل ال cheminée هنايا من جوج جوايه، يعني كما راكم تشوفوا ال cheminée هذا هو ال cheminée ديالنا. بالنسبة للسكنه الفوقانيه فيها ثلاثة ديال البيوت، واحد البيت فيها dressing و balcon، وفي السطح كاع كاين كذلك واحد الشوايه، وكذلك كاين كوزينه في السطح كاع. هنا عندنا الدوش ديالنا هو هذا، عندنا هذا ال vasque هذا بالمجوره ديالو، وكذلك المراية كتخدم بالبصمه، هي هذه المراية ديال الدوش. الزليج اللي دار السيد في الدوش حتى هو حاول انه يجي يدير فيها الابيض باش يجي متناسق مع les couleurs، مع الالوان ديال الفيلا. ها انتم l'aération على حسب التهويه، حتى الدوشات عطاهم حقهم، دارهم كبار صراحة. خرجوا من هاد الدوش نجيو هنا نلقاو الكوزينة ديالنا. ها انتم الاخوان الكوزينة ديالنا هي هذه. بالنسبة للموقع هو حي لازاري في مدينة وجده من طبيعة الحال. المساحة اللي كاينه في القطعة الارضية 216، ثمن البيع 220 مليون والثمن قابل للتفاوض، ولكن راه تحفة صراحة الاخوان والاخوات. عندنا الجرده و la piscine في الباب ديال الدخلة، وعندنا جرده اخرى عاوتاني اللور في ال façade الاخر ديال الدار. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم نوصلوها. كاين الحاسي، كلشي كاين. هنا عندنا كذلك هاد la hotte و la plaque. هانتوما هنا عندنا المجوره ثاني في هذه الزاوية هذه. هانتوما عندنا هاد المجوره. هنا عندنا بلاصة ال micro-ondes والفران و les éléments ديال الفوق. شوفوا حتى les couleurs ديال الكوزينة حتى هما جايين متناسقين مع les couleurs ديال البنتوره. هانتوما les éléments ديال الفوق مقسومين، موجودين ب les étagères ديالهم. كلشي كيشوف الواجهات، كلشي، سواء الكوزينة فيها السرجم، سواء البيوت، سواء كلشي كيشوف فيه السرجم على برا. عندنا هاد لافابو هذا inox. نتمنوا ما تملوش من الفيديو ديالنا، تشوفوه من الاول حتى الاخر باش تستمتعوا بهذه التحفة المعمارية هذه. هنا عندنا la hotte كذلك و la plaque. السرجم ديال الكوزينة كما راكم تشوفوا، حتى السرجم دايرهم كبار. هانتوما شوفوا تاني السي ونفصليه نيشان، نفصل الكوزينة هذه. شوفوا التريات اللي داير السيد هنايا، داير كذلك ال climatiseur، كلشي راكب، ماشي زعما جيبو ركب الكليماتيزورات والكاميرات، كلشي راكب. هنا عندنا ال séjour فيه حتى هو جوج ديال السراجم. هانتوما ندور الكاميرا تاني هنايا في هاد الزاوية هادي. هانتوما شوفوا تاني ال couloir من هنايا. ندورو الكاميرا تاني في هاد الزاوية هادي، نخرجوا هنا نلقاو عاوتاني الدرجات هادو. هنا عندنا هاد النافوره هادي ديال الماء ولا السقاية، حتى هي دايرها بالحجره والرخام. كوزينه اخرى هنايا على برا. اخوان الاخوات اللي عنده شي دار، شي فيلا، شي appartement، شي قطعه ارضية باغي يبيع، يتصل بينا، راه حنا رانا اشارات للجميع. ندورو الكاميرا تاني في هاد الزاوية هادي من الزاوية الاخرى. هانتوما شوفوا تاني الوسع من هنايا. ولا اول مرة كيوصلكم les vidéos ديالنا، ما تنساوش تشتركوا في القناة عبر الضغط على زر الاشتراك وجرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. شوفوا تاني الديكورات من هنا، صراحة ديكورات زوينين صراحة، بالبولات ديالهم، كلشي كاين صراحة. هنا عندنا كذلك هاد الشوايه هادي، هانتوما نوريكم بعد هاد الديكور هذا من هنايا، ونوريكم تاني هاد الشوايه. شوفوا هنايا، هنا شوفوا تاني الوسع ديال الفيلا ديالنا من هنايا. شوفوا تاني الديكورات هنايا، صراحة ما شاء الله. وبصحة اللي غادي يديها بالقلب الصافي، سواء بعتها انا سواء باعها شي واحد في الدراري، كلشي كله ارزاق ومكاتب. بصحة اللي باعها وبصحة حتى اللي غادي يديها وبصحة البايع. هنا شوفوا الكاميرات كما راكم تشوفوا، الكاميرات راكبين، حاولنا نزوم لكم كلشي باش نبينوا لكم كلشي. ها انتم حتى les climatiseurs كلشي راكبين، سواء في البيوت سواء في الصالونات كلشي راكب. هنا غير فرش وقول بسم الله. نخرجوا من هاد الجردة هادي، نجيو هنا نوريكم. شوفوا تاني الدخلة هادي من هنايا، شوفوا تاني الدخلة من هنا، شوفوا هنا صراحة ديكورات زوينين كما راكم تشوفوا. الديكورات حتى هو زعما داير اللي عليه. نطلعوا نوريكم السكنة الفوقانية، عاد نرجعوا la cave ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما راكم تشوفوا الدروج بال inox والرخام، حتى la marque ديال الرخام حاول انه يدير فيها واحد ال couleur يجي متناسق مع les couleurs ديال الياقوت اللي دار السيد. شوفوا تاني الديكورات من هنايا. نذكروا بالموقع الاخوان والاخوات، هو حي لازاري في مدينة وجده من طبيعة الحال. المساحة اللي كان المساحة هي 116 متر، 216 متر. ثمن البيع 220 مليون والثمن قابل للتفاوض. ها انتم شوفوا ال couloir تاني من هنايا، شوفوا هذا ال couloir من هنا. البيوت كلشي راكب فيهم ال climatiseur، كلشي راكب. هنا عندنا هاد البيت الاولى كلشي كيشوف ال façade، كلشي عنده السرج من ال façade. ها انتم عندنا هاد البيت هادي حتى البيوت دار لهم الياقوت. ها انتم شوفوا تاني الديكور من هنايا. هنا عندنا هاد البيت هادي فيها ال dressing، ها انتم ال dressing ديالها هو هذا بالمراية ديالو، المجوره ديالو، مقسوم موجود ب les étagères ديالو، ومغلف كذلك باللوح باش ما يبانش الحيط. فيلا بحال هادي صراحة تحفة معمارية صراحة. ها انتم هنا عندنا هاد المجوره، وكذلك عندنا هاد المراية هادي، les étagères ديال ال dressing. نخرجوا من هاد البيت نجيو هنا نلقاو هاد الباب ديال البالكون هو هذا، نفتحوا هاد الباب نجيو هنا نلقاو البالكون ديالنا هو هذا، هو البالكون. نخرجوا من البالكون، couloir ثاني من هاد الزاوية هادي. هنا عندنا كذلك هاد الدوش هذا بحالو بحال التحتاني، بحال اللي كاين لتحت. بال vasque ب lavabo ديالو، المراية ديالو حتى هو بالبصمه. هانتوما الاخوان الاخوات، ما تنساوش ديروا j'aime لهذا الفيديو هذا باش تدعمونا، باش نبدلوا، باش نديروا واحد المجهود باش نجيبوا دائما الحاجة الزينه. ما تنساوش يعني ديروا j'aime لهذا الفيديو هذا وتبارطاجوا مع العائلة ديالكم والاصدقاء ديالكم، فضلا وليس امرا. هنا عندنا بيت اخرى هنايا، هذه بيت اخرى حتى هي ال façade ديالها كيشوف الجرده وال climatiseur وال placard، كذلك فيها climatiseur وال placard. ها انتم، ندور الكاميرا تاني هنايا. les placards مقسومين، موجودين ب les étagères ديالهم، و les placards كذلك coulisse. ها انتم، عندنا هاد البيت هادي، عندنا هاد البلاكار عفوا، كما راكم تشوفوا. نخرجوا من هاد البيت هادي، ندور الكاميرا تاني في ال couloir ديالنا من هاد الزاوية هادي. هنا عندنا كذلك بيت اخرى، نفس البيبان الهيتر، وكذلك نفس البيبان اللي كاينين في نفس اللوح اللي كاين في البيبان هو نفس اللوح اللي كاين في les placards. هادي فيها جوج ديال السراجم في هاد البيت هادي. السراجم كما العادة كيطلعوا بالضوء، سراجم كبار صراحه. هانتوما، انا بالنسبة la finition انا غادي نوريها لكم، اللي ما شفتوهاش ديال الخدمة راه بحال بنيتوها بيديكم. انا ما كنقولها، سواء بعتها انا سواء باع شي واحد في الدري، بالقلب الصافي اللي داها بحال بانيها بيدو صراحه. هنا عندنا كذلك هاد البيت من الزاوية الاخرى، حتى في البلاكار ديالها. نخرجوا من هاد البيت، كما راكم تشوفوا الدروج بال inox والرخام من الفوق حتى لتحت، من la cave وطلع حتى للسطح. هانتوما شوفوا تاني الديكور من هنايا، شوفوا la marque ديال الرخام اللي داير السيد. هنا عندنا هاد الكوزينة هادي، وكذلك ال chauffe-eau راكب موجود ب les éléments ديالها ديال التحت، l'installation ديال machine à laver، والكوزينه ديالنا هي هادي. وهنا عندنا كذلك هاد ال chauffe-eau هذا راه راكب، ال chauffe-eau ديال الضو حتى هو راكب موجود. الدار كاملة بالياقوت من الفوق حتى لتحت. وهنا عندنا السطح ديالنا هو هذا. ان شاء الله الرحمن الرحيم دابا نمشيو نوريكم la cave. ها انتم، هنا عندنا كذلك هاد الشوايه، نحاول ما امكن ان نشعل انا الفلاش باش نبين لكم هاد الشوايه هادي بحال الاخرى اللي كاينه لتحت. هذه هي الشوايه ديالنا اللي كاينه هنا في السطح، كاين جوج يعني، وحده في الجرده وحده هنايا. ندوروا الكاميرا تاني في هاد الزاوية هادي من الزاوية الاخرى. انتم ندوروا الكاميرا تاني في هاد الزاوية. نمشيو دابا نهودو la cave باش نوريكم la cave. نذكروا بالموقع الاخوان والاخوات، وحي لازاري في مدينة وجده بطبيعة الحال. المساحة اللي كاينه هي 216 متر. ثمن البيع هو 220 مليون، والثمن قابل للتفاوض. هذه صراحة سواء التصميم، سواء اختيار الالوان، سواء فيها la cave وجوج سكنات وكوزينه في السطح. ها انتم، كاين حتى هاد السراج هادو باش تهواو الدروج من هاد الزاوية هادي. هنايا نهودو دابا la cave ديالنا، كما راكم تشوفوا من الفوق حتى لتحت الدروج بال inox والرخام من هنا وجبد من la cave وطلع، ماشي زعما حيت la cave ودار فيه الزليج ولا دار فيه شي ما بحال. هنا عندنا من بعد ما وصلنا la cave ديالنا، هنا عندنا تحت الدروج دي بارا هنايا، وهنا عندنا الدوش ديالنا هو هذا هو الدوش كما راكم تشوفوا، هذا هو الدوش بالمراية ديالو حتى هو تخدم بالبصمه، وكذلك لافابو ديالو هو هذا، طواليت رومية، والدوش هو هذا، الدوش ديال la cave هذا. ها انتم خرجوا من هاد الدوش، نجيو هنا نلقاو هاد البيت هادي. بيت هنا مزيان، بلا ما يفكر انه يدير بيت حتى هي بال climatiseur ديالها، بيت اللي كاينه في la cave بال climatiseur ديالها والبلاكار ديالها. ها انتم اخوان الاخوات، ما تنساوش ديروا j'aime لهذا الفيديو هذا وتبارطاجوا مع العائلات ديالكم والاصدقاء ديالكم وفي مواقع التواصل الاجتماعي. ولاول مرة كيوصلكم الفيديو ديالنا ما تنساوش تشتركوا في القناة عبر الضغط على زر الاشتراك وجرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. البيت الثاني من هذه الزاوية هذه، خرجوا من هذا البيت، نجيو هنا نلقاو صالون. هذا صالون ثاني هنا في la cave، هذا الصالون كما راكم تشوفوا حتى هو بال climatiseur ديال السيد. صراحة ما تشطر في حتى حاجة، سواء في la finition سواء في الخدمة ديال ال gros œuvre. صراحة. انا راني نعرف هاد الدري هذا من الايامات اللي كان باه مسكين، باه يخدم والناس بعث لهم شحال من حاجه، والناس كيشكروا الخدمة ديالهم صراحه. باه زعما حتى هو الله يعطيه الصحه، كلهم الله يعطيهم الصحه، بحال اللي كيبنيو الرسوم. الاخوان الاخوات، نذكروا بالموقع هو حي لازاري في مدينة وجده. من طبيعة الحال المساحة اللي كاينه في القطعة الارضية 216 متر، ثمن البيع 220 مليون قابل للتفاوض. بالنسبة لهذه الفيلا هذه صراحة فيلا من تحفة معمارية مغربية صراحه. الاخوان الاخوات، اتمنى نكون عند حسن ظنكم. الى هنا ينتهي هذا الفيديو، من هنا بدأنا الفيديو ومن هنا ننهيه. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.